السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير ويلقاكم هذا الفيديو. اليوم بغيت نشارك معكم كيكة ديال التفاح اللي كتجي رائعة وكتجي لذيذة وكتجي خفيفة في نفس الوقت، وبمكونات ديالها البسيطة وسهلة، وكتحصلوا على نتيجة رائعة. واحد الكيكه اللي كتجي لذيذة بزاف، يعني كلشي كيحماق عليها. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخير، كنتمنى انه ينال اعجابكم، وما تنساوش تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم، وإلا عجبكم خليوا لي التعاليق. ندوزو المقادير والطريقة. هنا اول حاجة غادي ناخذ واحد جوج تفاحات كبار، غادي نغسلوهم وغادي نقطعوهم هكا وغادي نقيوهم. وهنا غادي ناخذ واحد الحكاكه غادي نستعملو في هذه الجهة الغليظة، يعني ما كنستعملوش في الجهة الرقيقة باش ما يطلقش لينا داك التفاح الماء. كنحكو على هذا الشكل هذا. وبالنسبة اللي بغاة بالقشور راه تيخليه بالقشور، بغا ينقيه من الاحسن تنقيوه. انا صراحة درتو هكا منقي. انا يستعمل جوج تفاحات كبار. صافي كتكملوا داك التفاح كامل في هكا في الحكان. هانتوما كيجي على هذا الشكل هذا. صافي هنايا من بعد ما حكيتو كامل غادي نضيف ليه هنايا الدقيق، باش ملي كنوضعوه فوق الكيكه كيبقى غير من الفوق، ما كيهبطش لينا التفاح لتحت. هانتوما على هذا الشكل هذا غادي توضعوا الدقيق ولا كتوضعوا مايزينا، يعني اللي بغيتو نتوما. صافي وغادي نوضعوه على جنب. غادي ندوزو نوجدوا الكيكه ديالنا. هنايا غادي ناخذوا واحد البول غادي نوضعوا فيه 3 ديال البيضات، يكون الحجم ديالهم متوسط، ولا عندكم البيض كبير ديروا غير 2 بيضات راهم كافيين. صافي هانتوما كيف كتشوفوا هنايا غادي نستعمل واحد ال sachet ديال ال vanille، وغادي نضيف واحد الكاس ديال السكر سنيده. هنايا الكاس عندنا العبار بكاس ديال العنبه. صافي هنايا غادي نحاول نخدم هاد العناصر بال fouet، يعني كنبداو نخدموا داك البيض مع السكر سنيده حتى كيتبدل لنا اللون تاع البيض، ما يعني كيبقاش بحال هكايا صفر، وكتحسوا بان ديك السنيده راه دابت، ما كتبقاوش تحسوا بها راه مازال مكوره. هانتوما على هذا الشكل هذا. وغادي نضيف واحد الكاس ديال الزيت، وغادي نبقى مستمرة في التطراب. ومن بعد ثاني غادي نضيف كاس كبير ديال الحليب. هنا بنفس نفس الكاس باش عبرت في الاول هو اللي كنعبر به المقادير كاملة. واللي بغى يعوض الحليب بدانون راه كيقدر يعوضو بدانون ديال البنان ولا ديال ال vanille، يعني نتوما كيبقى لكم الاختيار. صافي هنايا بالنسبة للدقيق هنايا درت تقريبا 2 كيسان ونص ديال الدقيق، يعني ما غاديش تهز ليا، غادي نزيد ثاني الدقيق من بعد. هانتوما كتبقاو مستمرين في التحرك ما كتحبسوش. تقريبا هزت لي شي 3 الكيسان ونص ديال الدقيق، هادشي اللي هزت لي، حيت هي شوية العجينة ما خاص الكيكه ما خاصهاش تكون جارية بزاف، حيت الا درتوها جارية كيهبط داك التفاح لتحت ما كيبقاش في الفوق، يعني شوية تكون العجينة تكون داك الكيكه شوية ثقيلة. هانتوما دابا غادي نوضع 2 خمارات حمرين، غادي نغربلهم بعد مرات كيكونوا هكايا مكورين. صافي وهنايا غادي نخلط الخليط، غنخلط الكيكه ديالنا من بعد ما وضعت الخمارات. انا دائما الخمارات كنخليهم هما الاخرين. صافي هكا كتبقاو تطربوا حتى كتدخل ديك الخميره مزيان. وهنايا خديت واحد ال moule اللي كيتحل من جناب، دهنته بالزبده ورشيت عليه الدقيق، ودابا غادي نوضعوا داك الكيكه. هانتوما كيف كتشوفوا راه يعني ما كتكونش جارية بزاف، يعني كنديروها شوية. هنايا صراحة جاني داك ال bol ثقيل بزاف، داكشي علاش يعني كنحاول هكا نهز يدي، ولكن شوية ثقيل. صافي هانتوما على هذا الشكل هذا. هنا من بعد ما وضعنا الكيكه ديالنا في داك ال moule، غادي ندوزو ناخذ التفاح من بعد ما درنا ليه الطحين وخلينا واحد شوية. هانتوما على هذا الشكل كتبقاو توزعوه في ال moule، كتحاولوا كتحلوه باليد ديالكم وكتوزعوه في ال moule كامل، يعني ماشي كتعرموه غير في بلاصة وحده، كتوزعوه في الجناب في الوسط، يعني ما كتخليو حتى شي بلاصة هكا تتبان خاوية. وكيف قلت لكم راه ما تيهبطش داك التفاح لتحت، كيبقى غير الفوق. هانتوما كتشوفوا هكا من بعد ما وزعته كامل على الكيكه. هنايا خديت واحد شوية ديال الكركاع غادي نديرو حتى هو من الفوق. هنا بالنسبة للتفاح الكركاع اللي بغى يديرو يديرو، اللي ما بغاش كيقدر يستغنى عليه، يعني حتى هو كيعطي واحد الشكل زوين، وفي المذاق حتى هو كيجي صراحة كيجي زوين. صافي. وهنا عاوتاني غادي ندير شوية ديال اللوز effilé هكا من الفوق. حتى هو كنوزعوه في ال moule ديالنا كامل على الكيكه. صافي. دابا غادي ندخلها الفران. انا الكيكه دائما تنديرها في الفران يكون بارد، غير كنشعل عليها الفران وكنخشيها طيب. وهانتوما من بعد ما طابت كتجي على هذا الشكل هذا. انا غادي نحيدها من ال moule باش تشوفوها كيفاش جات. هانتوما كتجي على هذا الشكل هذا، وكتجي خفيفة بزاف، يعني فاش كتقلبوها كتجي خفيفة، وحتى التفاح والكركاع كيبقاو لنا غير من الفوق، ما تيهبطوش في الكيكه بمرة، كيبقاو غير من الفوق. صراحة جات واحد الكيكه اللي خفيفة بزاف. وهنا بالنسبة للتزيين غادي ندير فوقها غير واحد شوية ديال الكراميل كنت صايبته من قبل، هو باش غادي نزينها. يعني هنا التزيين كيبقى اختياري، كل واحد كيزين بالطريقة اللي عنده، وتقدروا تخليوها غير هكاك، يعني ما بغيتوش تضيفوا الكراميل ما تضيفوش. هانتوما على هذا الشكل هذا. وندوزو هنايا نشوفوها كيفاش جات. يعني صراحة كتجي خفيفة، هانتوما من كتقيسوها راه كتبان لكم بانها خفيفة، وكيف شفتوا راه التفاح كيبقى الفوق، راه ما كيهبطش بالمرة لتحت كاع، كيبقى غير الفوق. هانتوما يعني التصويره راه يعني شارحه راسها بلا ما نشرح لكم انايا. وحتى داك الكراميل صراحة عطاها واحد المنيضر صراحة اللي كيبان زوين حتى هو. وبالنسبة لنا الفوق تقدروا تديروا فوقها غير دانيت ديال الكراميل حتى هو راه تيجي زوين. انا هنا غادي نقطع قدامكم واحد الطرف باش كتشوفوها كيفاش جات. هانتوما كتشوفوا تبارك الله كيفاش كتبان كتجي خفيفة بزاف، من اللي كتقيسوها راه كتجي خفيفة، وكتجي صراحة لذيذة بزاف، يعني ولادي حماقوا عليها. وهذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، كنتمنى انه ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساوش بارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم، وتخليو لي التعليق الى عجبكم الفيديو. وهذا الشيء اللي كاين، هذا هو النهاية ديال الفيديو ديالنا، والى اللقاء مع فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.